بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواني وأخواتي الأعزاء. نكمل موضوع البروتين ديجراديشن. في الدرس السابق تكلمنا عن أهم وأول بروتين ديجراديشن باثوي، وقلنا بأنه اليوبيكوتين بروتيسوم باثوي. في هذا الدرس نكمل التو باثويز الأخريتين اللي لهم علاقة في البروتين ديجراديشن، في عملية نقول مثلا هدم البروتين. في الدرس هذا راح نتكلم عن الطريقة الأولى اللي هي تسمى باللايسوسومال باثوي أو سيستم، وكذلك عندنا الطريقة الثانية والسيستم الآخر يسمى بالكالبين سيستم. في البداية لازم نعرف أن اللايسوسومز هو أورجانيلز، جزء داخل الخلية، عبارة عن خزان للإنزيمات. هذه الإنزيمات مسؤولة عن تفكيك البروتينات في الخلية، سواء البروتينات اللي يتم إنتاجها داخل الخلية أو من خارج الخلية. في بعض البروتينات اللي قلنا عنها دامج بروتين فيتم تدميرها عن طريق هذه الإنزيمات. فإذا البروتين يدخل داخل اللايسوسومز داخل الخلية، وعن طريق هذه الإنزيمات يتم تفكيك هذا البروتين. طبعا عملية دخول البروتين لابد من عملية الاندوسايتوزس. هذه العملية تسمى بالاندوسايتوزس، راح نشرحها شنو هي الاندوسايتوزس. فالبروتين قبل لا يدش الى اللايسوسومز لازم يدش عن طريق الاندوسايتوزس، وبالتالي الانزيمات هذه راح تتم مثل انزيمات البروتياسيس، راح تتم راح تقوم بتفكيك البروتينات وبعد ذلك على تحويلها احماض امينيه. في نقطة مهمة قبل لا نشرح هذا الموضوع، لازم نعرف ان هذه الطرق الثلاثة لتدمير البروتين لتفكيك البروتينات هي طرق تعاونية. يعني ممكن ان البروتين يتم تفكيكه عن طريق اكثر من باثوي. يعني مو لما قلنا مثلا في عندنا الطريقة الاولى الاساسية اللي هي اليوبيكوتين بروتيسوم باثوي بروحه، لا، ممكن يكون البروتين يتم تفكيكه عن طريق مثلا الكالبين سيستم، وبعد ذلك يتم تفكيكه عن طريق اليوبيكوتين سيستم، كما راح نشرح هني ان هذا الشيء بالفعل هو الحاصل. الطريقة الاخرى لعملية تفكيك البروتينات أو البروتين ديجراديشن هي الكالبين سيستم. الكالبين سيستم أيضا هي عبارة عن بروتينات مسؤولة عن تفكيك العضلات. احنا لما نتمرن يصير في انجريز في العضلات، يصير في جروح، التهابات، تشققات في العضلات. هذه العضلات يدش في تفكيكها البروتينات المسؤولة وهي الكالبينز، والكالبينز هي مجموعة كبيرة من البروتينات المسؤولة عن البروتين ديجراديشن. في هذا الدرس راح نتكلم عن الكالبين 1 والكالبين 3 والكالبين 2 والكالبين 3. تعالوا نشوف في البداية شنو موضوع اللايسوسومال سيستم. في البداية لازم نعرف ان احنا اللايسوسومز are organelles يعني جزء داخل الخلية found in most cells that are responsible for degrading a variety of cell constituents. فإذا اللايسوسومز اللي احنا نشوفه هني هذا غشاء الخلية، وعندنا هي البروتين اللي باللون الأخضر، وعندنا اللايسوسومز اللي هو باللون البنفسجي. لابد من عملية الاندوسايتوزس. الاندوسايتوزس احنا نشوف هذه الخلية لما يجي البروتين لازم يتحد مع مستقبل، لأن دخول الأجزاء داخل الخلية عن طريق له عدة طرق. البروتين بعض أنواع البروتينات يتم دخوله داخل الخلية عن طريق مستقبل. هذا المستقبل طبعا راح نشوفه راح يصير فيه عمليه engulfing يعني لما يوصل الى جدار الخليه راح يصير فيه احاطه احتواء لهذا البروتين، فيذهب الى طبعا عمليه جدا مفصله هذا اختصارها الى الاندوسومز، فيتم عمليه صناعه الكوتد فاسيكوس، ونشوف انه صار في engulfing يعني البروتين دش وصار في engulfing وانفصل داخل الخليه. فالجزء البروتيني اللي هو البروتين طبعا هذا واحد، هو المفروض يكون عدة متكررين يعني عدة بروتينات يصير لهم engulfing، وبعد ذلك ينتقلون إلى عملية أيضا اندوسايتوزس، فينتقل البروتين من الاندوسومز إلى اللايسوسومز فيتكون لنا اللايسوسومز. اللايسوسومز مثل ما احنا قلنا هو عبارة عن انزيمات. لابد ان نعرف ان الخلية مجموع فيها كثير من الانزيمات، ولكن الانزيمات اللي برا في السيتوزول غير فعالة، non active enzymes. ليش غير فعالة؟ لان الهيدروجين او البي اتش داخل الخلية
عباره عن مرتفع تقريبا 7.2. وهذه الانزيمات علشان تكون فعاله لازم تدش في بيئه البي اتش فيها تقريبا يكون 4.3 4.8 البي اتش، وهذا الشيء مو موجود الا داخل اللايسوسوم. بمعنى ان احنا نقول ليش البروتينات في السيتوسول في عندنا بروتينات مو دامجد بروتين، فاذا ليش ما يتم تدميرها عن طريق هذه الانزيمات؟ السبب لان البي اتش داخل الخليه في داخل السيتوسول اللي هو داخل الخليه نفسها البي اتش مرتفع، فبالتالي الانزيمات غير فعاله، فبالتالي الانزيمات هاي ما راح يكون لها تاثير على البروتينات. ولكن بما ان في دخول هذا اللايسوسوم في دخول للايونات الهيدروجينز داخل اللايسوسومز، فينخفض عندنا داخل اللايسوسوم البي اتش. فالبي اتش عندنا في اللايسوسوم جدا منخفض تقريبا 4.8. فمع وجود الانزيمات ومع وجود بيئه درجه حمضيتها جدا منخفضه، فتكون الانزيمات هذه فعاله، وبالتالي هذه الانزيمات راح تدمر او راح تسوي بروتين ديجراديشن داخل اللايسوسومز. فهذه هي طريقه اللايسوسومال سيستمز. فاذا عندنا اللايسوسومز contain a battery of protein degrading enzymes known as cathepsins. هذه الانزيمات اللي موجوده داخل اللايسوسومز تسمى بالكاثبسنز. هذا الكاثبسن in addition they contain proteinases. كذلك عندنا انزيمات الخاصه بهدم البروتينات تسمى بالبروتينيسز that cleave amino acid. البروتينيسز هي المسؤوله عن تفكيك السمول بيبتايدز الى احماض امينيه. ومثل ما قلنا to be degraded by lysosomes, proteins must enter via a process known as endocytosis. Endocytosis اللي هي هذه شرحناها، هذه العمليه engulfing. السيستم الثاني وهو الكالبين سيستم. الكالبين سيستم مثل ما قلنا عباره الكالبينز the calpins are a family of non-lysosomal calcium activated proteinases found in the cell cytosol. فاذا هي عباره عن بروتينات ما لها علاقه باللايسوسومال سيستم، ولكن تتفاعل مع وجود الكالسيوم ايونز. الكالسيوم ايونز مثل ما انتم عارفين في الدروس السابقه، الكالسيوم ايون في السيتوسول يرتفع مع ممارسه الرياضه، وبالتالي الكالبين يتم تفعيله مع وجود الكالسيوم ايونز. فبالتالي اذا احنا مارسنا الرياضات الشديده جدا مثل رياضه رفع الاثقال فيزيد عندنا الكالسيوم، وهذا الكالسيوم يرتبط مع الكالبينز، فبالتالي هذه الكالبينز تسوي عمليه بروتين ديجراديشن للالياف العضليه مثل ما هو موضح لنا يعني بالرسم. كنا نعرف هذا الرسم، اللي متابعين دروسي السابقه يدرون ان هذا عباره عن المسلز بروتينز. عندنا المايوسينز اللي باللون الاحمر، وعندنا الاكتين اللي باللون البني، وهي اللي مسؤوله عن عمليه المسل كونتراكشن، عمليه حركه العضلات، الانقباض والانبساط، الانقباض والانبساط. فاذا وهني عندنا الكالبينز، البروتينات الكالبينز هي اللي موجوده هني. الكالبينز اذا زاد عندنا الكالسيوم في السيتوزول داخل الخليه راح يسوي اكتيفيشن للكالبينز، واذا صار في اكتيفيشن عندنا المايوفايبرلز يتم تمزقات، يتمزق ينطرد، فيطلع هذا المايوفايبرلز داخل الخليه، وبالتعاون مع السيستم اللي شرحناه في الدرس السابق اللي هو اليوبيكوتين تصير عمليه يوبيكوتينيشن لهذا البروتين. بمعنى ان عندنا بروتينات اليوبيكوتينز ترتبط مع هذا البروتين، مع البروتين المايوفايبرلز. فاذا احنا عندنا مثلا اليوبيكوتينز، احنا قلنا اليوبيكوتينز على الاقل يكون في عندنا 4، فيصير ارتباط هذا اليوبيكوتين ترتبط مع البروتين الدامجد بروتين، ويدش عندنا شنو؟ الى ال 26S بروتيسوم اللي شرحناه. عباره عندنا في اكثر من سب يونتس، الفا بيتا، وعندنا ريجولاتوري سب يونتس، ويتم تفكيكه الى سمول بيبتايدز ومن ثم الى فري امينو اسيدز. تعالوا نقرا الشرح هذا. The calpins are a family قلنا skeletal muscle fiber contain. في عندنا 3 انواع من الكالبينز. في عندنا المايكرو كالبين اللي هي كالبين 1، وعندنا الام كالبين اللي هي كالبين 2، وعندنا الكالبين 3. شنو الفرق بينهم؟ المايكرو كالبين and calpin 3 are activated over calcium ions in the micromolar range. فاذا بمعنى شنو؟ ان الكربون المايكرو كالبين والكالبين 3، المايكرو كالبين والكالبين 3 مع حتى وجود
قليل من الكالسيوم ايونز يتم تفعيلها، بينما الان كالبن لابد من وجود شوي يعني نسبة كالسيوم اعلى. يعني هذيل الاثنين يتم تفعيلهم مع حتى الحركة البسيطة حتى في حال الراحة، ولهذا يذكر العلماء بأن عملية البروتين تيرن اوفر اللي هي موجودة 24 ساعة حتى مع وجود الراحة يصير في عملية هدم للبروتين وبناء للبروتين، بروتين ديجراديشن وبروتين سينثيسيس، واللي مسؤول عنها عندنا اللي هو الكالبنز اللي هو المايكرو والكالبن 3. اما بالنسبه للان كالبن requires مليمول، يعني احنا نتكلم عن مايكرو مولر، هنا نتكلم عن ملي مولر كالسيوم فور اكتيفيشن، فيتفعل مع وجود كميات كالسيوم اكثر. طبعا increase in cytosolic calcium associated with normal muscle activity cell damage، بمعنى ان احنا مثل ما شرحنا ان الكالسيوم يتم زيادته في الخليه عن طريق زياده الحركه والاكتيفيشن، وبالتالي مما يؤدي الى دامج في العضلات. في بعض الابحاث تذكر ان تفعيل الكالبن مع الرياضات العاديه ما يتفعل الا اذا كانت في رياضات جدا شديده مثل رياضه رفع الاثقال او الاكسنتريك اللي هو فيها انقباض وانبساط خصوصا الانبساط البطيء للعضله، هذا يسوي دامج كبير للعضلات وتفعيل للكالبنز البروتينات الكالبنز، فيصير عمليه بروتين ديجراديشن. هذا كان تمام الكلام في هذا الدرس، ان شاء الله استفدتوا. الدروس الجايه راح تكون جدا اعمق وشوي دسمه لان راح نتكلم عن الريجوليشن حق هذه الدروس، وشنو علاقه رياضات التحمل بعمليه البروتين ديجراديشن والترانسكريبشن، وكذلك شنو علاقه رياضات المقاومه رياضات رفع الاثقال وشلون لها تاثير على عمليه هدم العضلات وبناء العضلات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.